شبت، كيبر، صنوبر، هستعمل بشر ليمون وليمون، زبيب، مكرونه، بصل، مكرونه مسلوقه يعني، خل عنب احمر، ورنجه مدخنه. الموضوع سهل قوي قوي قوي، ما فيهوش اي حاجه خالص. طبعا المكرونه يعني كل اللي هياخد وقت، بس المكرونه هنسلقها على حسب بقى اي نوع. انا اخترت اللي هي الفوزيلي او اللي هي السوسته دي، علشان مش هعمل لها صوص خالص يعني، بس هزود شويه ميه وانا بسوي الصوص. فالفوزيلي دي بتبقى من الحاجات اللي بتمسك شويه فيها الصوص او الرنجه، وهي بتبقى متفتفته كده. هاخد مثلا ايه، نقول نص بصله، هقطعها صغير شويه يعني مش قوي. هحط بقى زيت زيتون، محتاج اخلي البصل يطرى شويه عشان لو في الماده الاسيد اللي فيه تروح، علشان ما يعملش اي نوع من انواع الحموه على الصدر. ونحط بقى الرنجه، ممكن نعملها كمان بصوص احمر لو عايزين نخلي لونها يبقى احمر. هاخد بقى شويه صغيرين من الخل اللي اخلي العنب الاحمر بس كده يعني، يمكن معلقه. وبعدين الصنوبر، حط شويه دلوقتي وشويه هحطهم بعد يعني على الطبق في الاخر. شويه من الزبيب، حط بقى المكرونه كده.